Yo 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 la ميفا فين هانين مزيان شي بخير. ديك النهار ما على باليش راه يعجبكم الفيديو، والله الا ما على باليش. Plan يقول لي نبقاو نديرو فيديوهات بحال هكا نطلعوها نفرقعوها. واجي نيت غادي محرك للدار، كاين البرد شوية مبقاش كنهز الموتور، قريب نباركيه. دابا حاليا كاين شي 2 درجات، كاين البرد شوية. دابا شحال؟ دابا 11 الليل. ايا الفينوم الدراجة النارية شعل الضو برو صفر. شيخ عندي البيت نخلي صفر. اللهم يسر. Downtown بوسطن بحال ديك المرة، ولكن غندير طريق اخر. كنت ال pause نبقى شوية الصوت باش نطلع بنادم. Première. يا بسم الله اللهم يسر، يا رب نوصلوا على خير وبخير. سير لمولانا. ما كيبان ليا والو. درت ال cagoule مع البرد، الطريقة باش كيكون الجو بارد كيطبب لك ال casque اصاحبي، ما تحملش هاد ال plan. انت بوسطن night، داروا الشجرة ديال الكريسماس، الاضواء شي زوين، الروجو كريسماس الاجواء ديالو زوين. قريب الثلج هاد العام تعطل شوية، العام اللي فات تعطل شوية. الولاية اللي حدانا ماين déjà صب فيها الثلج. يلا سير. مريض هنا ما كتشوفش ال one way. ما بغيتش نشد l'autoroute كما قلت لكم، حيت هذيك ديال l'autoroute. هذا parc هنايا، هنا كاين les parcs زوين، هاد البلاصة باش واعرة بوسطن امريكان en général، فهمتيني؟ كتلقى ال parc فين ما مشيتي free، فيهم لعيبات الماء ترياح، ما كاينش اللي يصدعك. غير المشكل اللي كاين هنا هو ال parking، الا كانت عندك طوموبيل وحتى الموتور كبير صراحة، وكانت الموتور بعدا كتمخشب. طوموبيل صعيب تلقى parking في بوسطن، صعيب بزاف وغالي، فهمتيني؟ غالي شوية وصعيب تلقى فين تحط، حتى فين كتبغي تخلص ما كتلقاش، فهمتي؟ حلو الجهد عاوتاني شوية ننفسو الزاج. هادي هي الحاجة اللي خايبة في بوسطن. هادشي ندير فاك الضو احمر. انت هادشي راه ماشي normal كيكون هنايا، هادو غير على قبل الكريسماس، شي ضواو تما لعيبات. داك نشوف واش غتبان في الكاميرا، كتبان شي العافية كتخرج من الموتور. كتمزق ال pause. سير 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 وسير وسير، واش ناعس ناعس، سير وسير. يا وجه الكلب، وجه الكلب، صورك على الكاز. واش تمشي؟ الفيديوهات عقلتي ديال كنيت بالشاقور، ها هو فين كنجي، سميتها بوسطن اكت، راه سادين. ها هي شا ترى هاد المرة نجيبكم هنا واحد الشارع كيقولوا لي الليرة الايطالي، ايطاليا الصغيرة، كاع المحلات تما ديال الطاليان، كتلقى اكسبريسو واعرة، بيتزا، غايبات، والناس تما الطاليانيين بزاف حالين ال business ديالهم ودايرين الرايات ديالهم، كيسموها طاليان. راه déjà وريتكم تشاينا تاون في الجهة الاخرى ياك، تشاينا تاون فيها الشينوا والمحلات ديال الشينوا. العرب الحي ديالهم كاين في نيويورك، نيويورك كتلقى احياء سميتهم بالعربية، على ديك نيويورك. هنا كاين صحاب العرب بزاف والمغاربة، ولكن ما كاينش زعما شي بلاصة ديالهم في المحلات ديالهم. والله حتى شحال ما دزت من الطريق وحق الله، مع ديما كنشد l'autoroute شحال ما دزت من هنا. ملي كان عندي داك الموتور الزرق ما دزت من هنا. صراحة زوينة كدوز على من فوق البحر، كندوز من طرق اخرين، هادي مع طويلة شوية بعيدة. والله الا شحال هادي ما دزت منها توحشتها. شوفوا واش بدلتو فيها شحال، عقلت كانوا فيها اصلاحات. بان لي داك الضو الزرق راه ما كانش تما، ما شنو. سيريو شوية. شوية كتزلق مع هاد البرد بحال منديه، فاش كتكسيري والروايد باقا ما سخانش مزيان كتحس بحال الرواية كدور في بلاصتها، وهاد ال plan هو اللي كيبان لك في الفيديوهات بنادم كيصدق. هذا هو السبب. عرفت شوية ال température وتجي تورك عطاها شوية هاديك الدورة بحال هادي فعاود بحال هذا اللي هنايا الدراري سميتو هذا هو الكازينو هنا ديال بوسطن كبير. يا ربي راه غنشري شي مايك على قبل اللعيبة. هذا هو الكازينو. هنا فين كتلقى القماره ديال بوسطن مجموعين. فهمتي؟ راه déjà عندي vlog ف la chaîne اللي بغيتي تضرب عليه طله، راه déjà درت فيه vlog ضرب عليه طله تما. وديروا like اصاحبي، دير like، partager، ودير شي حركة. ويا ليام ليام راسلينا كتامه ملينا. ايام ايام واعر ال disque هذا كنتصنت ليه دابا شتي. بغينا نديرو فيها ابناء القانون ولكن راه ما كيخليوش. كتشد l'embrayage كتضرب frein، هبط لتحت هبط deuxième automatiquement كيفراني الموطور بوحدو، وديك الساعة كتبرس ال frein كتفراني، فهمتي؟ l'embrayage كتهبط طن طن. هاد اللعيبة ماشي ساهله حيت خصك شوية تكونترولي الموطور، ولكن باش ما يصدقش بك الموطور بال frein، واخا ABS واخا هادي البرد الارض مفازكه شوية كتزلق رد البال. هادشي اش كيبان ال frein كتفراني بوحدو يدخل له في البرد ديال الموطور، فراني ب l'embrayage. معلومات خفيفة ديال الموطور. حتى واحد counter-steering كتجر وكتدفع بادي باش الموطور كيتشكى. شو هذا؟ شو واحد الحمار. counter-steering عاوتاني كتدفع كتجر. الناس ما كيعرفوكش راك جاي، ما تبان بحال طريق وحده، بزاف كيدخل عندك تبان فيها بزاف. counter-steering عاوتاني كتجر كدير، كتجي الدورة عندك yield sign، يعني شوف واش جا شي واحد ايه سير عبر. خرجه دي ما عرفتش ايش، ولكن مش حاجة. نري هادي مكتب. ما تخافش عليا الدراري، شد الماسك يعني راه عندي السلاح. الضو سير تعاين. كنضحك معاكم، ما عنديش سلاح، ناري غيشوفوا المغرب الدار. لا ما عنديش سلاح، ها كنضحك. في كل ليلة سيرنا مع الكاميرا تكون طافية. ديك النهار شديت لكم واحد الفيديو واعر، مشيت انا نلقى الكاميرا طافية، كنت كندوى مع راسي بحال مصدق. ساهل. علموا ليا واحد خونا راه كيتسابق، راه باقي ان شاء الله اللي كاين شي فيديو شي track من هنا لشهر، من هنا لابريل فوق الربيع فاش يتحلوا عاوتاني ديك السباق. هو فاش كيكون مثلا الدوره، تخيلوا هذه دوره بالجهد، وكيف كتكون جاي بالجهد، كتكون دابا انت حاط رجليك، كتشد ياك، كتوقف فوق الموتور وكتتكا في الجنب. مثلا غندور هكا، غنوض وغنتكا في هاد الجنب على الموتور، يعني غنوض ونتكا هنايا وكتتكا بالموتور، et automatiquement كتكون دافع بها الموتور. هنا الموتور كيتكا معاك، بحال دابا انا هنايا غنجي غتكا، شي الموتور كينعس معايا وغادي باش الجهد، وكيخص يكون جاي في الجهد، ولكن خصها تكون حادة على هكا، فهمتي ال plan؟ واعر التكنيك كنديرو فاش كنكون خارج، كتعجبني اللي بالموتور. وهاد اللعيبة اللي كتفسر علاش بزاف الناس كيطيحوا ولا كيديروا كسيده ولا كيدخلوا في الحيط. ولا انا طرات ليا فاش يلاه بديت كنتعلم الصوت، كنت مع الدري اسامه، dédicace اسامه، كنا ندخلوا في هاد الحيط، حيت ملي كتبغي تدور الموتور ما كيدورش، الموتور خصك تكيه، فهمتي ال plan؟ عن اسمع اسمع اسمع، الموتور كيجي ها هو الدرب ديالنا هو هذا، ولكن عندي واحد الغرض باش نقضي تما، عندي نتحرك للدار. شحال دابا؟ 11 ثلث ديال الليل. والله الا الموتور صافي الحرية، موتور زوين الدراري، وخريس وهاد البلانات، السرعة صراحة الدراري راه ما خداماش، هاد النهار كتوقع شي لعيبة vraiment صاحبي راه ما كاين لا سكيت لا والو، راه بلا يجيك الحمار قدامك تكون اكسوري، ما كنشجعوش على السرعة واللعيبة. المهم هادي الموضوع هادو المحلات، انا جاي هنايا والدراري. الضو هذا كديرو في الاول قدام، هبطتو بزاف باش مابقاش نعمل الناس، ولكن خصنا نطلعو واحد شوية باش يولي يشد قدامي، زعما قدامي شوية. هذا ركبتو شوية، اما ال normal هو هذا. الموطور كديرو في première، علاش؟ باش حتى واحد ما يقدر يدفعو ملي كتبلاصيه. كدور الساروت كتلاكيه. كتورك على الساروت وكتعاود تدورو، وكان الموتور ما كيبقاش يدور وحتى ما كيبقاش يدفعو، شتي ما كيبقاش يدفع، حيتاش ال première ماشي بحال ملي كتخليه point mort ولا neutral كما كنسميوها. ايوا هذا ما كان، الصحة والراحة، الحمد لله على السلامة. انا دابا حدا الدار، نتمنى نوصل لها سالم. او دير like، subscribe، partager، دير شي حركة. جاتك شي فكرة شي لعيبة motiver ني وقول لي شنو كاين، راه نشري شي كاميرات مزيانين، شي 360 باش تولي تشوف وجهي وتشوف الطريق، شري mic، motiver نا شي صافي. يلا تهلا لي في راسك، السلام عليك، وكتسلم عليكم فينهم. يلا تهلا لي في راسك.